Allô oui. يالو، انت هو هواري مول l'ambulance؟ وانا هو، شكون معايا؟ اسمعني مليح يا الهواري، ما غاديش نكثر معاك الهضره. شوف، سمعت بلي راه كاين révolte في بلاد وجاب واحد سموه رشيد نكازي، لا داها غادي يكشفني. غادي تروح عنده تما تخول له الاستمارات وتخليه بلا les signatures ورتهلا فيك غايه غايه، وراه كاينه الشكاره. شوالو، راك من نيتك؟ بصح على بالك السومه طلعت شويه، مانيش نرفد ب 500 الف على بالك. يا راني نقول لك يا الهواري، غادي نعطيك 5 ملايين chaque استمارة. او كيما هاكا، ايا مليحه مليحه. هي تعرف كي غادي ندير؟ غادي نحشيها له، غادي نجيب له مدامات accident وغادي نقيدها له ودوك تشوف. اسمعني غايه، غادي قدامك تبدا غادي نفهمك. شوف، غادي تلقى l'auto 307 راهي يسوق فيها خوه، راهي معمره بالاستمارات. غادي تعسها مليح مليح ودير لها faux barrage ولا براسك سموك تخونهم مسرقهم كاع. ايام ما كاش كاع مشكل، شاول راك تعرف، كثر الشكاره مع اللي يحبس مع جميعه وكاع. ايا فهم روحك يا.